السلام عليكم. حبيبي كابتن، فدوى اروح لك. نتعرف بحضرتك؟ سيف. انت وين بيا جيم هسه؟ مونستر. مونستر جيم. حبيبي. شلونك كابتن سيف؟ زين الحمد لله، نعمه. متابعني لا؟ full. النصيحة مالتك مال وياك. باذنجان. إيه. full واحد مونستر. إيه. 140 وزني. 100 ايش قد؟ 140. اللهم صل على محمد وال محمد. ايش قد؟ شنو هذا؟ شلون نزلت؟ بالبيتنجان. قلهم شلون نزلت؟ بيتنجان، التفاح الاخضر. إيه. واحد عراق كابتن سلام. زين. full full. احنا انا عندي شعار، تريد ترتاح؟ إيه. اكل تفاح. وكل تفاح. ايش عمي. تنصح اخواننا الاسمان المالهم لا اراده ولا يريد ينزل وزنه، ايش تنصحهم؟ البيتنجان، التفاح الاخضر، اخذ نصيحة كابتن سلام، واحد عراق full 140. يعني انت نعم. خلال شهرين لو 3 اشهر لو ايش قد نزلت؟ ثلاثة على البيتنجان والتفاح الاخضر full. شلون كنت تستخدم البيتنجان؟ طبعا انت روحك رياضية، احتمال حياتي. تقدم وياي برنامج كابتن حياتي. سيف. حبيبي. تدري السمن بيه امراض، تدري السمن يسبب صح. الصداع، الدوخه، المفاصل، الضغط، كنت تعاني من السمن؟ اي والله حبيبي. سيوفي. حبيبي. نصيحة، اريد على مود ادبلج له موسيقى نعم. خل اقول لك، قاعدة ما اقعد. هسه والرياضة شلون هسه؟ حلو، العضلات كابتن سيف هاي كلها انت هاي بونس. نصيحتك ومتابعك اني. ايه. بلجن نصيحتك والبيتنجان والتفاح، مونستر جيم، واحد عراق. يعني انت سبب البيتنجان والتفاح الاخضر. إيه. كابتن سيف. ايه. نريد يعني اخر كلام من عندك، راح تبقى مستمر بالبيتنجان والتفاح لو راح تقطع؟ مستمر بالبيتنجان، البيتنجان، البيتنجان، البيتنجان والتفاح الاخضر، واحد مونستر. يلا نقول لهم bye bye. bye bye. تحياتي. كل عام وانتم بخير. بيتنجان. ترتاح اكل بيتنجان. يا يابا بيتنجان.